نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. وظیفہ فور حاجات چینل میں قاری منصور اللہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں کہیں بھی رہیں خوش و خرم رہیں، آباد رہیں اور سدا سلامت رہیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قهار يا وهاب، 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 يا الله يا قهار يا وهاب،
يا الله يا قهار يا وهاب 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.